كاين الكمية بزاف ديال les projets وديال الاعمال، وحتى المخرجين ولاو كيجتهدوا في الاعمال ديالهم. الحمد لله، اي عمل كنبغي نديرو كنفكر ان المراة المغربية خاصها تاخذ المكانة ديالو فيها، خاصها تعطي القيمة ديالها. كتشوف المراة المغربية كتقدر تكون في جميع المجالات، مثلا تقدر تلقاها حتى في ال domaine ديالنا، تقدر تلقاها camerawoman، تقدر دير الصوت في اي بلاصه، اي مجال، ان استطاعت تفرض الاسم ديالها في المغرب. هادشي ما كنبغيوش نديرو شي دور اللي حرج المراة المغربيه، كنبغيو نديرو شي دور اللي يشرف بها، يزيد الانظار ديالها. الحياة اول projet في العالم العربي اللي كتزاوج الحلقات ديالو 120 حلقه، اللي كتقرا للمغاربة انها اول عمل في الوسط العربي وفي المجال العربي، كونها 120 حلقه. زعما قدرت تصنع سميه ديال احلام اللي ما قدرتش نحققوا من 2008، قدرت دابا نديرو في 2012. الحمد لله الناس كيعرفوا السمية ديالي، وقدرت ندير السمية ديالي زعما غير واخا سميه باقية لاباديه، الناس عارفينها الحمد لله. الجمهور ديالي والاحلام ديالي هي نقدر نصنع الاسم ديالي اكثر واكثر، ونبقى الناس كاملين يقولوا voilà داكشي اللي فكرت فيه غادي توصل ليه. وكنتمنى تعجبهم احلام، واحلام تقدر تعطي شي حاجة تضيفها في السينما المغربية، وتقدر تصنع الاسم ديالها المغربي والعالمي وتكون مغربية. وكنتمنى نكون خفيفة الضلع، ونتمنى احلام شرف الدين تقدر حتى هي تصنع الاسم ديالها من وسط الممثلين اللي عندنا في المغرب. وكنشكركم. ندى بنتي اسمح لي لان قصرت في حقك. هذه 30 سنة بعض الاحيان كنت سأل علاش ربي ما عطانيش بنت، والبنت معايا 30 سنة عايشين في دار وحده، كتشوف فيها ونشوف فيها وما عارفينش بان راها بنتي. ولكن الحمد لله ملي جمعناها نشوف بنتي قبل ما نموت. بزاف بنتي ندى، من الان فصاعدا سميتك ندى الزيتوني وبراسك مرفوع. شحال بابا وانا كتعجبني هاد الكنية ديال الزيت، وخصك تفتخري بها بنتي.